كاجوال يعني، دور عمايته لابسه كاجوال، مش عارف دينا الشربيني عمايته على اغنيه عمرو دياب، مش عارف طبعا دينا الشربيني تعمله على والله اغنيه انا عمرو رايي دياب. انه كل ما هم حرين مش مبسوطين خلاص يعني، عمرو ودينا مبسوطين خلاص، كل واحد حر. بس الناس شايفه حاجه تانية، انت رايك في الموضوع ده؟ ما انا بقول لك طالما الراجل مع الست مبسوطين خلاص. مش مهم ما خطفته من مراته، عملت ما اعرفش ايه، طب ما هي مراته الاولانيه كان متجوز واحده قبلها، دي رضا مطلقها شيرين لما رضا اتجوز زوجته السعودية الثانية زينة. زينة. ايه اوكي، كان كان طلق مطلق شيرين. شيرين، مطلق، كان مطلق شيرين رضا. والله انا ما بركزش في حتة انا يمكن اشوف انا ان اجمل زوجاته كانت يمكن عشان انا شيرين. بحب ابقى الزوجة التانية، انا عن نفسي بحب ابقى الزوجة التانية مش ليه؟ الاولانية، عشان عشان لما يتجوز عليا ما تخضش. تكوني انت خض انا خلاص يعني، يعني انا الاولانيه. اوريدي اتجوزتك على واحده، فانا ما الموضوع ده بالنسبه لي ما خالص يعني، ما بزعل. اوبن ايزي انا كنت متجوزه واحد متجوز عادي جدا يعني عادي، جدا. ولا عشان ما يقعد لكيش بالبيت 24 ساعه لا وشك خالص، ووش ليه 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 ليه، هو الواحده لو عايزه تعمل حاجه هتعملها وجوزها نايم في حضنها. اي لا مو يعني في ناس يعني تحب الانطلاق يعني؟ ايوه. لا انا مش كده، انا كنت زمان بحب اخرج واتفسح، دلوقتي ما بقيت بيتوتي جدا يعني، انزل لو في شغل كده. خصوصية بتدوري عليها. لا هو بصي، هو ممكن واحد يبقى قاعد معاكي طول اليوم في البيت وانت مش حاسه بيه، وفي واحد تشوفيه كام ساعه وتبقي مبسوطه جدا معاه. فهي عمرو دياب مبسوط مع دينا خلاص يعني، يعني خلاص ما الحب بقى، الحب اعمى، حب أعمى؟ حب اعمى، الحب أعمى من شغل بنا عمرو جدا دياب، فريد. من عمرو دياب لدينا، ولا العمى من دينا لعمرو دياب؟ لا الحب اعمى في المجمل، في انا اللي المجمل. اتجوزني برضه الحب اعمى، دي ولا اي حد يتجوزها. ليه؟ لا ايه ليه؟ انا بتاعت مشاكل مشاكل جدا الحقيقه يعني، بقول احنا حنتكلم عن عشان المشاكل. انا ما بعرفش اسكت، برد يعني، انا رد فعلي سريع جدا، واحده بواحده والبادي اصلا ما بعرفش يعني، حتى في ناس تحط في برامج كتير تطلع تجيب سيرتي عشان تتردي. ما هم بيستفزوني برد. المحامي مثلا يقول لي نرفع، احنا لسه هنرفع قضايا ولسه هنلف في المحاكم، لا سيبنا نعمل لها فيديو بقى.